الكون كله وستر ياذي كل لاين لزله مقيم إماد الدين حافظ أصله حبيب إلى الأرض خاتم رسله ولا زي بعد سبياد من التقوي مكارم التقوى وتلك المكارم فليل ويوم قائم ثم صائم فلله من والعطايا جسائم جليل المزايا وللرسل خاتم ولله برهان وللرسل من نجوى إذا قمت في يوم القيامة ذاهبا إلى الله من دون النبيين طالبا فما رد ما يأتي لبابك خائبا أجرني فإني قد أتيتك تائبا لممت لمآسي ثم جئتك غاربا إليك فأنت الكفو للكل تكنف يا الله يا رحمن صل على محمدنا